Hello again, my friends. How are you doing? This is Mr. Samer again, teaching you this time IELTS. Today we will talk about task 1 in writing. So you are all welcome. هذا الفيديو يتحدث ويتخصص بالحديث عن القسم الأول من امتحان الرايتنج في الايلتس، من قسم الكتابة في امتحان الايلتس، وسنتكلم عن الاكاديميك ايلتس. طبعا سنشرح موضوع الاكاديميك ايلتس، امتحان الأكاديمي. كما قلنا سابقا في الفيديو الأول، task 1 in academic IELTS is about a chart or a graph، عن رسم بياني. هذا الرسم يحتوي أرقام ومعلومات يجب أن نحللها within 20 minutes، خلال 20 دقيقة، and we have to write at least 150 words، ويجب أن نكتب على الأقل 150 كلمة. الآن يجب أن نعرف بداية ما هي أهم الأشياء التي نركز عليها بحيث نأخذ درجة عالية في اختبار الرايتنج عموما. أولا، you have to understand the question carefully. Read the question carefully, understand it, then you start writing. اقرأ السؤال جيدا، افهم ما هي فكرة السؤال، ثم اكتب. لأنه كثير من الطلاب لا يقرأ ولا يفهم السؤال جيدا، ويبدأ بالكتابة فيذهب للكلام عن أشياء وأفكار ثانوية ويبعد عن الفكرة الرئيسية. بهذه الدرجة تخسر كثير من الدرجات. أيضا الجرامر، check your grammar. You have to write with correct grammar. يجب أن تكتب بقواعد صحيحة. فلو كنت تناقش بيانات وأرقام وسنوات في الماضي وتستخدم مثلا المستقبل أو المبني للمجهول أو مثلا reported speech كثيرا، أو تستخدم مثلا present perfect، لن يكون هذا الشيء صحيح. يجب أن تستخدم الفعل الصحيح. You have to use the right tenses. You have to use correct comparisons. يجب أن تستخدم المقارنات أيضا بالشكل الصحيح. على سبيل المثال، كثير من الطلاب يستخدم more، وهذا استخدام خاطئ. يجب أن يستخدم ER مثلا في سياق تلك الجملة. يعني هذا الشيء يخسرك أيضا الدرجات. prepositions، حروف الجر، يجب التأكيد عليها ومراجعتها. فالنصيحة أن الطالب يعمل مراجعة للجرامر before he goes to IELTS، والموسم الأول يساعدكم كثيرا في ذلك. أيضا استخدام اللينكينج ووردز، كلمات الربط، موضوع مهم جدا في الرايتنج، وتحصل يساعدك في الحصول على درجة عالية، ويؤخذ بعين الاعتبار عند تصليح ما تكتبه في الايلتس. لينكينج ووردز هي كثيرة جدا في الانجليش. يمكنك أن تدخل على الانترنت، يمكنك أن تشتري كتاب يخص الايلتس تتدرب على موضوع استخدام اللينكينج ووردز بشكل صحيح. Linking words have to be used properly. يجب أن تستخدم هذه الكلمات بشكل مناسب. يجب أن تستخدم معها أيضا correct punctuation marks، علامات ترقيم صحيحة، لأنه أحيانا يتبعها مثلا فاصلة، يسبقها فاصلة، يأتي وراها فاصلة منقوطة. يجب أن تعرف متى تستخدمها، كيف تستخدمها، وعلامات الترقيم التي تخصها. أيضا يؤخذ بعين الاعتبار موضوع long sentences. Avoid writing with long sentences. Avoid writing with run-on sentences. تجنب استخدام الجمل الطويلة جدا. You have to complete your idea. If the sentence has an idea and this idea is clear and it's finished, full stop and start a new idea. Do not use and a lot. مثلا إذا كانت هناك فكرة واحدة تود أن توصلها في كتابتك لهذه الجملة واحتوتها هذه الجملة، خلاص ضع نقطة وابدأ نقطة جملة جديدة. لا تستمر في الكلام وتستطرد وتذهب إلى مواضيع وأفكار ثانوية. ولا تستخدم كلمة and كثيرا، ولا تبدأ الجملة ب and أو but مثلا وتكون small letter. لا تبدأ بكلمة also. تمام؟ يجب أن تستخدم كل هذه الأشياء بشكل صحيح. So grammar، linking words، coherence، الانسجام في الكتابة يجب أن يكون شيء مهم. يعني لا تقفز من فكرة إلى فكرة بدون استخدام كلمات ربط وعمل تمهيد مناسب. يجب أن يكون هناك انسجام في الكتابة عموما. أيضا you have to check the capitalization. يجب أن تستخدم الكابيتال letters بشكل صحيح. الأسماء، الدول، الجنسيات، بعض الأسماء المذكورة في السؤال تكون أحيانا في
بكابيتال letters، يجب أن تحافظ على ذلك. تبدأ كل جملة بكابيتال letter. إذا كان هناك اختصارات لبعض الأسماء مثلا زي مثلا بعض المواضيع الدراسية إذا كانت موجودة في الجدول مثل Maths, English, Arabic, Science ومكتوبة بكابيتال استخدمها بنفس السياق. هذا الموضوع مهم أيضا. If you misspell a lot of words you will lose a lot of marks. I'm telling you. السبيلينج التهجئة يجب أن تكون بشكل صحيح، وإذا أخطأت وكان عندك أخطاء كثيرة في تهجئة الكلمات والجمل ستخسر الكثير من الدرجات. عموما هذه النصائح يجب أن تؤخذ بعين الاعتبار. ما هي الأشكال التي يمكن أن تواجهها في الاختبار؟ يمكن أن يكون في تاسك 1 عندك شكل واحد، ويمكن أن يكونوا شكلين من نفس النوع وشكلين أو أحيانا شكلين مختلفات. كيف تتعامل معهم؟ Well, you have to know that you don't have to write body, introduction, body, conclusion as we will do in task 2. لا يجب أن تبدأ بمقدمة وبادي وكونكلوجن كما سنفعل في تاسك نمبر 2. لا، كل ما عليك أن تفعله إذا كان هناك شكل واحد أن تكتب 150 كلمة في فقرة واحدة، لكن هناك أصول للبدء في الموضوع. أولا يجب أن تعرف أسماء الأشكال التي نتعامل معها. أول شكل هو line graph. This one is called a line graph، وهو الرسم البياني اللي بيكون في خط. هذا الخط يسمى y axis، وهذا الخط الأفقي يعتبر x axis. يمكن أن نستخدم ال y axis وال x axis في المقدمة، إذا يعني ليس هناك مقدمة كما قلت، لكن بداية أول جملة أو يعني أول جملة وثاني جملة تعتبر كمقدمة للموضوع لنمهد يعني عن ماذا نحن نتكلم أو ماذا نناقش في هذه الفقرة. So you can start with for example this line graph illustrates blah blah blah. هذا اللاين جراف يناقش أو يحلل أو يبين كذا وكذا، ونبدأ. تكون هذه مثل مقدمة. ثم أتكلم the y-axis illustrates for example the years from 2 while the x-axis discusses the percentages from 2. هذا y-axis يناقش كذا كذا بينما x-axis يناقش كذا وكذا. هذه كلها تعتبر مقدمة. إذن هذا الشكل الأول اللي هو line graph. الشكل الثاني bar graph اللي هو الرسم البياني اللي فيه أعمدة. أيضا في عندنا y axis و x axis. في عندنا أيضا الباي chart اللي هو رسمة الفطيرة هذه، وأيضا عندنا table اللي هو الجدول. هذه الأشكال هي التي تأتي عادة في task number 1. إذن ماذا يجب أن أفعل؟ هل أناقش كل الأرقام والداتا والinformation النمبرز الموجودة في الشكل؟ No, you don't have to discuss and write about all these numbers. You have to focus on the highest, the lowest, or the things that are the same. تتكلم على الأعلى، على الأقل، على الأشياء التي هي يعني تقريبا حاصلة على نفس الأرقام ونفس الدرجات أو نفس النسب المئوية. You have to focus on the main ideas, on you know the most important information. تركز على الأفكار الرئيسية. يعني دورك وكأنه يكون معلم يشرح للطلاب هذا الشكل، فيجب أن توصل فكرة هذا الشكل وأهم الأرقام المذكورة فيه للطلاب بشكل صحيح دون أن تذكر كل شيء. فتناقشهم أنه بدأ الشكل بأقل نسبة وهي في سنة كذا وكذا، ثم ارتفع. نلاحظ أنه من سنة كذا إلى كذا حصل تطور بسيط. أعلى نسبة هي في سنة كذا وكذا. يتوقع في المستقبل أن يكون الشكل كذا وكذا. إذن لا تناقش جميع الأرقام يعني كما قلت. سنستخدم أيضا يعني بعض العبارات التي يمكنكم استخدامها مع أي شكل في تاسك نمبر 1. ويجب أن تركزوا على موضوع عدم تكرار العبارات أو الكلمات في الرايتنج عموما في الايلتس. يعني إذا بدأنا مثلا بعبارة this line graph illustrates the number of population in Kuwait for example from this year to this year. لا تستخدم كلمة illustrates حين تستخدمها مرة أخرى في موضوع الواي axis. يجب أن تنوع وتستخدم السينونيم. السينونيم هي كلمة مرادفة لهذه الكلمة تحمل نفس المعنى. يعني كلمات مرادفة لموضوع يبين أو يظهر يمكن أن تكون illustrates, demonstrates, indicates, represents, shows or talks about. لكن shows و talks about هي كلمات بسيطة ليست أكاديمية. أيضا يجب أن تستخدم كلمات تخص الزيادة والنقصان، كلمات أكاديمية وتنوع فيها. لا تستخدم مثلا كلمة increase all the time. You can say the peak الذروة أو القمة. For example
the sales jumped, قفزت بمعنى زادت. rise أيضا بمعنى يزيد. مثلا الانخفاض تستخدم كلمات مثل decrease, decline, drop, slump down, went down, things like this. التنويع في الكلام مهم جدا. سنرى كل ذلك في الأمثلة التي سأناقشها لاحقا. مثالين على شكلين منوعات من الأشكال المتوقعة قدومها في امتحان الايلتس في التاسك نمبر 1، وسأشرح بالتفصيل كيف استخدمت العبارات واللينكينج ووردز والتنسز الصحيحة للحصول على درجة عالية في هذا الاختبار. السلام عليكم أصدقائي، نبدأ الآن بشرح المثال الأول. والسؤال الأول يتناول two pie charts that talk about the average household expenditures، معدل المصاريف المنزلية in two countries in Japan and Malaysia in the year 2010. فيجب أن أعمل مقارنة لمعدل المصاريف المنزلية في اليابان وماليزيا لسنة 2010، والأشياء التي أقارن بينها هي تحت الشكلين، وهي المصاريف التي تتعلق بالهاوسينج، transport, food, healthcare, other goods and services. طبعا يمكن أن أحل هذا السؤال بعدة طرق. يعني يمكن أن أتناول مثلا معدل المصاريف التي تتعلق بالهاوسينج expenses في ماليزيا وأقارن ما يقابلها من هذه النسبة في اليابان، وأعمل نفس الشيء مع بقية الأقسام. لكن أنا كان عندي إجابة نموذجية بطريقة سلسة وواضحة. لو نظرت إلى الشكل أو الباي تشارت التي تخص ماليزيا نجد أن 34% هي أعلى نسبة، وال34% تعود للهاوسينج، بينما في اليابان أعلى نسبة كانت 29% وتعود ل other goods and services. نلاحظ هناك بعض الأشياء المميزة عندما نعمل مقارنة للنسب والأرقام الموجودة. نجد مثلا أن 3% تعود إلى الهيلث كير في ماليزيا، لكن في اليابان هي الضعف 6%. فيمكن أن تكون هذه معلومة مهمة وملفتة للنظر. أجد أيضا أن في ماليزيا 10% للمواصلات transport expenses، بينما في اليابان الضعف مجددا وهي 20%. سأعبر عن هذه الأفكار بطريقة سلسة الآن في جمل وستروا ذلك. أيضا انتبه إلى أن مثلا اللون الأصفر الذي يعود للنسب الفود expenses في ماليزيا وفي اليابان متقاربة تقريبا 27% 24%، يعني ليس ذلك الفرق الكبير. ننظر الآن إلى الإجابة كيف بدأت فيها وكيف كتبت بشكل سلس. كما قلت يجب أن يكون هناك جملة أو جملتين تعتبر كمقدمة، وأترك مسافة في بداية الفقرة. أبدأ بكابيتال letter لأني أناقش هون شكلين، فأبدأ ب these two pie charts illustrate، بدل أن أستخدم show كما استخدم السؤال أنوع، لأنه يجب أن أعيد الفكرة الرئيسية في السؤال بطريقتي وبكلمات الخاصة، وتكون هذه الجملة افتتاحية بحيث يفهم القارئ لهذه الفقرة عن ماذا يتحدث هذا الشكل. So these two pie charts illustrate a comparison between Japan and Malaysia's household expenses in 2010 for the following sectors. إذا أنا استخدمت هون كلمة expenses بدل كلمة expenditures، وهي مرادف لها synonym. وأيضا اسم ملكية، إذا انتبهتوا أنا استخدمت اسم ملكية على كلمة ماليزيا ولم أستخدمها على جابان، لأنه إذا كان عندي اسمين وسيأتي وراهم اسم مملوك، الاسم الملكية تأتي على الاسم الثاني وليس على الاسم الأول. توضيح لهذه الجملة، أنا قلت هذول الشكلين اللي هم التو باي تشارتس يوضحوا مقارنة بين اليابان وماليزيا، أو بين المصاريف المنزلية لليابان وماليزيا in 2010 في سنة 2010 for the following sectors للأقسام التالية. وذكرت المقارنة تتم بين أي أقسام أو بين أي مصاريف بين الدولتين: housing, transport, healthcare, other goods and services and food. طبعا other goods and services and هي كلمة أصلية في هذا السكشن، ولا قبل ذلك أنا استخدمت فاصلة فاصلة فاصلة، وآخر سكشن كان هو food، لذلك استخدمت قبله and. الآن أستخدم بعض كلمات الربط التي يمكن أن تستخدمها مع أي موضوع تكتب عنه. According to the charts، وفقا أو بالرجوع لهذه الأشكال. According to the charts the housing expenditures in Malaysia، المصاريف المنزلية في ماليزيا took the highest percentage، أخذت أعلى نسبة مئوية in 2010. ما الدليل على هذا الكلام؟
عندما آتي بدليل كرقم على جملة أدعيها أستخدم semicolon فاصلة منقوطة. semicolon 34%. الآن الهاوسنج اكسبنسز هي الأعلى في ماليزيا، لكن بالنسبة لليابان هذا ليس صحيح، فاستخدمت جملة في بداية يعني مختلفة. The same cannot be said. لا يمكن قول نفس الشيء about Japan. لتوضيح هذه الجملة أيضا semicolon Japanese. بدل ما أستخدم كلمة Japan all the time قلت Japanese، وهذا يرمز لليابان. Japanese spent most of their household expenses on other goods and services. والنسبة 29%. أنتقل للحديث عن قسم آخر. Speaking about transport expenses in both countries, Japan specialized 20% of its household budget for transport. خصصت اليابان 20% من المصاريف المنزلية للمواصلات. While Malaysia specified only 10% of its budget. بينما حددت أو يعني خصصت ماليزيا 10% من ميزانيتها. وعلقت على هذه النقطة إن واحد 20% واحد 10%، which is half of what Japan spent. وهذا نصف ما أنفقته اليابان. Almost in the same way. وأيضا هذا linking word حين أريد الحديث عن شيء في تساوي أو في تكرار لفكرة سابقة. Almost in the same way تقريبا بنفس الطريقة. Japan again spent double what Malaysia spent on health sector. شو الدليل؟ 6% and 3% respectively. 6% و3% على التوالي. هذه الكلمة مهمة respectively على التوالي، لأنها توضح أن 6% تعود على الاسم أو الدولة التي ذكرت في بداية الجملة وهي جابان، بينما 3% تعود على الدولة التي ذكرت لاحقا وهي ماليزيا. مرة ثانية almost in the same way. Japan again spent double what Malaysia spent on health sector, 6% and 3% respectively. With reference to the pie charts أيضا هذه linking word تقدر تستخدمها مع أي موضوع تكتب عنه شو ما كان يعني نوع الشكل. With reference to the chart إذا لم ترد أن تحدد. With reference to the pie charts لأنه الأشكال اللي عندنا اسمها pie charts. ماذا وجدنا؟ We found that both countries have almost the same had. It should be had, not have. Had almost the same average household expenses regarding food. Okay? تقريبا نفس المصاريف التي تتعلق بالطعام. والدليل على ذلك بدأت بجملة جديدة. Japan paid around 24% from its budget and Malaysia spent about 27%. In general, both countries spent the least money on health sector. بشكل عام إذا كان عندي ملاحظة عامة generally أو in general both countries spent. إذا كان عندي ملاحظة عامة على الشكل أقول مثلا generally أو in general both countries spent the least money on health sector. كلتا الدولتين أصرفت أقل كمية من النقود على القطاع الصحي، ويمكن أن آتي بأدلة على ذلك. وللتأكد من هذه المعلومة نرجع هنا ونرى أن القطاع الصحي في ماليزيا كان المصاريف عليه 3% وفي اليابان 6% فقط، وهذا اللون الذي يثبت ذلك. health care 3% and 6%. بهذه الطريقة أنا كتبت يعني ما يعادل من 158 كلمة تقريبا 158 words in a short time. لكن أهم من ذلك كله أني كتبت ضمن المواصفات التي تحدثت عنها سابقا، وهي أول شيء أنه في coherence، في linking words، في capital letters، في correct grammar، وأيضا I wrote within the limited time 20 minutes 150 words. كان هذا المثال الأول. The chart below gives information about some land's main exports. هذا الشكل يعطي معلومات عن صادرات رئيسية لدولة ما in 2005, 2015 and future projections وتنبؤات مستقبلية for 2025. إذا 2005 2015 هذا ماضي، فلا يجب أن نستخدم الماضي عند الكلام عن هذه الأرقام. والfuture projections التنبؤات المستقبلية أستخدم إما المبني للمجهول الذي في المستقبل البسيط أو أستخدم مستقبل بسيط في الأكتيف فويس عند شرح الأرقام. أنظر للشكل وأجد أن
المقارنات ستكون بين 3 منتجات اللي هي الميت برودكتس منتجات اللحوم، كل لون يرمز إلى سنة معينة. ديري برودكتس منتجات الألبان. انترناشونال توريزم والسياحة الدولية. هذا الواي اكسس. طبعا الاكس اكسس هو في المليارات، يعني الدولارات، مليارات الدولارات. USD billion dollars. أجد مثلا أن صادرات اللحوم كانت الأكثر في سنة 2005، تراجعت في سنة 2015 وستتراجع أكثر في سنة 2025. الديري برودكتس كانت الأقل في 2005، الأعلى في 2015، يتنبأ يعني أن تقل في 2025. الانترناشونال توريزم سيتنبأ في المستقبل أن تكون الأعلى بهذه النسبة، وأشير إليها قرابة 8 مليار دولار. و2015 كانت ثاني أعلى نسبة، و2005 كانت أقل نسبة. طيب الإجابة بدأت كالتالي. This paragraph provides factual numbers. factual numbers أرقام يعني مستندة إلى حقائق. Over 3 main exports for some land in 3 different years. 2005, 2015 and 2025. هذه الجملة كانت كمقدمة جميلة، وضحت للقارئ أنا عن ماذا أتكلم أو عن ماذا سأتكلم. The y-axis represents the main exports, which are dairy products, international tourism and meat products, while the x-axis indicates the billions of dollars of these products. هون أنا عملت مقدمة شاملة باعتبار مقدمة. تكلمت الواي اكسس لماذا يرمز، الاكس اكسس لماذا يرمز. الآن أبدأ بالكلام. Speaking about the meat products، بالحديث عن منتجات اللحوم فاصلة، we find that in 2005 the meat exports reached وصلت $4 billion, while in 2015 it retreated تراجعت to $3.5 billion. In 2025 it is expected يتوقع، وهذا في المبني للمجهول استخدمنا مضارع بسيط يشير للمبني، في المبني للمجهول يشير للمستقبل. It is expected يتوقع to decrease أن تنخفض to be only $3 billion. Turning to dairy products, turning to the point of dairy products يعني بالتحول لنقطة منتجات الألبان. The chart shows that in 2005 the dairy exports were $5,000 million, while in 2015 they reached the peak وصلوا القمة $7.8 billion. حين أدعي شيء معين أنه الأعلى ولا الأقل دائما آتي بفاصلة منقوطة وآتي بالرقم من الشكل. In the future قفزنا كثيرا. In the future وأشرت شو المقصود بالفيوتشر 2025 the dairy exports are predicted، نفس كلمة expected لكن نوعت في الكلام مثل ما قلت، لا يجب أن نستخدم نفس المفردات، ننوع. are predicted to reach approximately تقريبا، و approximately من الكلمات الأكاديمية المحبذ استخدامها، approximately $7.2 billion. On the other hand من جهة أخرى international tourism rates نسب السياحة الدولية والعالمية were increasing since 2005 كانت تزيد منذ 2005 and are expected to increase in the future ويتنبأ أيضا أن تزيد في المستقبل 6.1, 7 and 7.8 billion dollars respectively. وذكرت يعني الأرقام هذه من 2005 2015 2025 وأضفت كلمة respectively على التوالي لتدل أنه أول رقم 6.1 يعود ل 2005، 7 بيعود ل 2015، 7.8 بيعود ل 2025. إذن بهذه الطريقة السلسة الجميلة البسيطة أحصل على درجة عالية إن شاء الله في تاسك 1 في الايلتس. مثل ما أنتم شايفين المجموع 155 كلمة. طبعا أنا لما كتبت هذه الأشياء لأني متمرس على الكتابة يعني وأدرس الكتابة منذ فترة لا تأخذ معي وقت طويل، لكن أنت بالممارسة وبفهم هذه الاستراتيجيات تستطيع فعلا أن تكتب خلال 15 دقيقة وليس 20 دقيقة. يعني 20 دقيقة وقت كافي صراحة لكتابة موضوع ب 150 كلمة، والأهم أن تفهم السؤال ثم أن تعرف على ماذا تركز. هذه هي نهاية الفيديو. إن شاء الله يمكن أن نقوم بتسجيل فيديوهات أخرى حول الرايتنج تاسك 1 يعني نعطيكم المزيد من الأمثلة، لكن أود التنبيه لتفعيل جرس التنبيه لتصلكم
الفيديوهات أولا بأول. وإذا أعجبكم محتوى هذا الفيديو شاركوه مع أصدقائكم ومعارفكم لننشر فكرة القناة ولتعم الفائدة للجميع إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله. Wish you good luck and always believe in yourself. You can do it, my friends.